انتقل نعش الملكة إليزابيث الثانية من مكان وفاتها في اسكتلندا إلى أدنبرا، ولوحظ أثناء نقله وضع إكليل واحد من الزهور البيضاء فوق النعش، وبحسب مجلة هيلو احتوى الإكليل على نبات الداليا والفلوكس والخلنج الأبيض والتنوب والصنوبر والبازلاء الحلوة المقتطفة من حديقة قلعة بالمورال، والتي تعتبر الإقامة الصيفية الإسكتلندية للملكة. وأشارت المجلة إلى أن البازلاء الحلوة لم تكن من الزهور المفضلة للملكة فقط، بل لزوجها الراحل أيضا، مما يعني أنها إشارة إليه. يذكر أنه عندما توفي فيليب زوج الملكة في أبريل 2021 عن عمر يناهز 99 عاما، ذكر منشور أن الملك الراحل اختار ظهور جنازته بنفسه قبل وفاته، وأوصى أن يحتوي إكليل الزهور على الزنابق البيضاء والورود البيضاء والفريزيا البيضاء وزهرة الشمع الأبيض والياسمين والبازلاء البيضاء الحلو. ونقل نعش الملكة من بالمورال إلى أدنبرا يوم الأحد الماضي، وسيبقى جسدها هناك حتى اليوم قبل أن يتم نقله إلى مثوى العائلة المالكة الأخير في لندن. ورافق الجثمان ابنة الملكة الأميرة آن في رحلتها التي استغرقت 6 ساعات عبر الريف الإسكتلندي. ومن المقرر أن تقام جنازة الملكة يوم 19 سبتمبر المقبل في ويستمنستر آبي، وسوف يتم نقل نعش الأمير فيليب من مكانه في الرويال فالت في قلعة وينسور إلى الكنيسة التذكارية للملك جورج السادس، حيث سيتم دفن الملكة أيضا، الله يرحمها. ومن ناحية أخرى، شاركت الفنانة اللبنانية مي حريري في مراسم وداع الملكة إليزابيث الثانية التي وفتها المنية عن عمر 96 سنة، حيث نشرت مي حريري الصورة عبر انستغرام أثناء مشاركتها في مراسم وداع الملكة، وكتبت: لم أنزعج من قراءة تعليقاتكم السخيفة بخصوص وفاة ملكة بريطانيا إليزابيث الثانية بقدر ما تأسفت على عقولكم الفارغة التي لا تستخدم سوى للتشهير ولإذلال الملوك والمشاهير. شكرا بريطانيا العظمى، البلاد التي احتضنتني وقدمت لي الإقامة الدائمة، الرحمة للملكة ولأصحاب العقول الفارغة. مي حريري طبعا معروف إن هي مسلمة، الله يرحم الملكة. أثار مواطن يمني جدلا واسعا خلال الساعات الماضية بعدما ظهر في مقطع فيديو وهو يؤدي مناسك العمرة للملكة الراحلة إليزابيث الثانية. وظهر الشاب اليمني في مقطع الفيديو بملابس الإحرام رافعا لافتة دون عليها عبارة باللغتين العربية والإنجليزية مكتوب عليها: العمرة لروح الملكة إليزابيث الثانية، نسأل الله أن يتقبلها في الجنة وفي الصالحين. وتداول عدد واسع من رواد مواقع التواصل الاجتماعي على المستوى العربي المقطع وتفاعلوا معه بشكل لافت. وتحرك الأمن العام السعودي على الفور حتى أعلن الحساب الرسمي له عبر تويتر عن ضبط الشاب اليمني. وكشف الأمن العام السعودي خلال تغريدة أنه جرى إيقاف المقيم واتخاذ الإجراءات النظامية بحقه وإحالته للنيابة العامة، الله يرحم الملكة إليزابيث الثانية. نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية صورة قالت أنها للحظة سقوط شعاع من الشمس على نعش الملكة إليزابيث الثانية خلال مراسم تشييع جثمانها. ووصفت الديلي ميل الصورة التي نشرتها بلحظة مؤثرة انفتحت الشمس وسقط شعاع من أشعة الشمس على نعش الملكة إليزابيث الثانية، حيث اصطف مئات الآلاف في الشوارع لتوديع الملكة الراحلة. وقالت الصحيفة أنه تم التقاط هذه اللحظة الرمزية على الكاميرا خلال موكب نقل نعش الملكة إلى كاتدرائية سانت جايلس في قداس الشكر، حيث قاد الملك تشارلز الثالث موكبا
إلى الكاتدرائية خلف تابوت الملكة. كان ملفوفا بالمعيار الملكي في اسكتلندا ويرتدي إكليلا من الزهور. يأتي ذلك بعد ظهور قوس قزح مزدوج فوق قصر بيكنغهام جنبا إلى جنب مع قوس قزح آخر في قلعة ويندسور، مع اقتناع الكثيرين بأن الملكة قد أرسلت إشارة وأنها طرقتنا حقا. وأضافت الصحيفة: تم التقاط شعاع من أشعة الشمس ينبعث من السماء على الكاميرا التي تسطع على نعش الملكة إليزابيث الثانية خلال موكب لنقل جسدها إلى كاتدرائية سانت جايلز في إدنبرا. يمكن رؤية مئات الآلاف وهم يصطفون في الشوارع خلال الموكب الذي قاده الملك تشارلز الثالث في محاولة لتوديعهم الأخير للعاهل البريطاني الأطول خدمة في كل العصور. ويبدو أن الصورة تظهر شعاعا من الضوء يتلألأ من السماء في خط مباشر مع القلب الأسود الذي نقل فيه نعش الملكة إليزابيث. التقطت الصورة كجزء من موكب قاده تشارلز الثالث مع أشقائه الثلاثة، والذي شهد عازفا وحيدا من بالمورال يعزف رثاء، حيث تم نقل الملكة من قصر هوليرود هاوس حيث كانت ترقد أثناء عزف النشيد الوطني، وتم إنزال التابوت برفق، وشاهده الملك تشارلز وأخوته آن والأميرة الملكية والأمير أندرو والأمير إدوارد، الذين صاروا بعد ذلك بهدوء لمسافة 1200 ياردة خلف والدتهم الحبيبة. هذه اللحظة الرمزية هي الثانية في سلسلة من اللافتات التي عقبت الإعلان عن وفاة الملكة، وتأتي الأولى على شكل قوس قزح مزدوج فوق قصر باكنغهام إلى جانب قوس قزح آخر في قلعة ويندسور. اعتبره الآخرون علامة على أن الملكة طرقتنا حقا، حيث ظهرت أقواس قزح بعد وقت قصير من إعلان نبأ وفاة الملكة كما رأينا في الصورة. واصطف مئات الآلاف في الشوارع وصفقوا للملكة أثناء اصطحابها إلى الكاتدرائية، حيث حضرت عائلتها ومصلين من جميع مناطق المجتمع الاسكتلندي قداس شكر على حياتها. كان تابوت الملكة ملفوفا بالمعيار الملكي في اسكتلندا وعليه إكليلا من الزهور، وعزفت القربة النشيد الوطني من قصر هوليرود عندما بدأ موكب تابوت الملكة السير في الميل الملكي، وكان الجسد محاطا بحفل حامل تم العثور عليه من قبل الفوج الملكي في اسكتلندا. وصار الملك تشارلز بخطوة مع أخوته وأخته خلف الملكة، وصمت المهنئون المجتمعون مع ظهور الجرس، ثم اندلع الحشد بالتصفيق العفوي مع اقتراب الموكب، وصرخ الكثيرون: حفظ الله الملك وحفظ الله الملكة. وبعد نحو 30 دقيقة وصلت الملكة إلى كاتدرائية سانت جايلز، حيث وضع تاج اسكتلندا على التابوت بعد انتهاء الخدمة، وسيسمح لأفراد الجمهور بتقديم طلباتهم لتقديم احترامهم لمدة 24 ساعة قبل أن يتم نقل صاحبة الجلالة إلى لندن بالطائرة.